ولك انت ما تبطل ولدنتك هي؟ معلم هذا مش ثابت منكا. بسو هلا وقت منكاتك، عندنا طلبية لازم تخلص اليوم، كل واحد على شغله. عم توسوس علي يا كلب؟ انا بفرجيك بس يخلص الدوام، والله لربيك. احمد وطي صوت الاغاني خيو صرعتنا. ماني موطي الصوت، انا اذا ما علي صوت الاغاني ما فينا اشتغل. هيك لكن انا بفرجيك. بيسو روح سقط له الشغل لاحمد وفسفس على المعلم. معلم يا معلم، هذا احمد عم سقط شغل. شو؟ عم سقط شغل؟ ولك احمد عم تسقط شغل وانا عم اقول لحالي ليش ما عم توفي معي، قمنا لا لبرا ولك يلا بجهنم، خلي العجال ينفعوك. يلا لبرا. خليك على فسفستك، هاي قطعت برزق الزلمه. شو؟ قصدك انا فسفوس؟ إيه انا بفرجيك. بيسو شوف شغلك. تكرم ابو الويش. عمل ايه طفت الماكينه؟ معلم عبده خرب الماكينه. خرب الماكينه؟ إيه انا بفرجي لعبده.